السلام عليكم. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا مع بعضياتنا واحد الفطائر اللي تيجيو رائعين بواحد الحشوه اللي اقتصاديه، واحد العجين اللي تيجي مقطن بزاف البنات. غادي نشوفوا الطريقه والمقادير مع بعضياتنا، وغادي يكونوا بالشرح اللي هو مبسط كيف ما عودتكم دائما. وقبل ما ندوز للمقادير وطريقه التحضير، ما تنساوش البنات هكا اللي ما مشتركش في القناه نتاعي يشترك فيها ويفعل الجرس هكا باش يوصلوا كل جديد، وما تنساوش تدعموني بلايك وبارطاج البنات. عندنا في المقادير 500 غرام تاع الطحين الابيض من النوع الجيد، عندي هنايا كاس نتاع الياغورت طبيعي، عندي 5 الملاعق كبار نتاع الزيت النباتيه، عندي ملعقه كبيره نتاع الحليب المجفف، عندي هنايا ملعقه كبيره تاع الخميره حبيبات، عندي هنايا ملعقه ممسوحه نتاع السكر خشن، وعندي هنايا نص ملعقه نتاع الملح، وعندنا ملعقه كبيره من الخميره باودر او البيكينغ باودر. غادي ندوزو الطريقه. عندي الماء دافئ باش غادي نجمع هذا العجين هذا. بالنسبه للطريقه غادي نضيف الحليب مجفف على الطحين، غادي نضيفو الملحه، الخميره حبيبات او الخميره الفوريه، السكر والزيت، وغادي نضيفو الياغورت طبيعي او الزبادي طبيعي. غادي نجمعو الكل بالماء الدافئ وغادي ندلكو هاد العجين هذا جيدا. نجمعو بالماء الدافئ قلت لكم، تنضيفو قليل من الماء بالقليل حتى يتجمع لينا هاد العجين هذا. صافي بعد ما جمعت العجين ها هو تيجي لهاد الشكل هذا. دابا غادي ندلكو مزيان، تندلكوه جيدا حتى تيولي العجين ملس ورطب. وهذا العجين هذا راه ساهل البنات دغيا تيتشكل هكا، هانتوما مع فيه الحليب باودر وداك الكاس نتاع الياغورت تيخليه تيجي هكا هشيش وتيتشكل بسرعه. صافي غادي نبقى ندلك فيها البنات مزيان، وغادي ناخذ هكا هاد البنيو فاش خدمت غادي ندهنو بالزيت، وغادي نوضع العجين ونخليه حتى يخمر مزيان ويضاعف الحجم نتاعو. ودابا غادي ندوزو للحشوه اللي غادي نحتاجو لها نجدوها باش تبرد لينا. بالنسبه لمقادير الحشوه غادي نحتاجو البصله مقطعه هكا رقيق، غادي نحتاجو جوج جزرات محكوكين، غادي نحتاجو 2 قرعات محكوكين، وغادي نحتاجو الفلفل الابيض والزعتر والملح وعلبه نتاع الثوم. بالنسبه للطريقه غادي ناخذ مقله، يعني راه درت فيها شويه نتاع الزيت، غادي نضيف هاد الزيت نتاع الثوم غادي نصفيه هنايا، غادي نضيفها على ديك الزيت اللي درت في المقله، غادي نصفيه مزيان هي باش غادي نشحروا هاد الخضر هادو. وغادي نحتاجو الضمان تاع البنه، من الاحسن ديروا نتاع الحوته البنات. بالنسبه لضمات البنات ديروا نتاع السمك كتجي زوينه بزاف الصراحه هادي، واللي ما بغاش ممكن ما يديرهاش. غادي ناخذ البصل وغادي نشحرو مزيان، غادي نغطي المقله باش غادي تشحر ليا هذا البصل هذا مزيان وما غاديش يتحرق. غادي نضيف عليه شويه نتاع الملحه وغادي نخليه يتشحر باش نضيف عليه المكونات الاخرين. بعد ما شحرت البصله غادي نضيف عليها القرع محكوكه، وغادي نضيف الجزر وغادي نحركهم، وغادي نغطي باش ينزل هذا الخليط هذا. غادي نضيف هنايا ضامه تاع البنه تاع السمك كي قلت لكم تتبقى اختياريه، وغادي نحرك كلشي حتى ينزلوا هاد الخضر هادو. صافي غادي نبدا نحرك حتى ينسجموا جميع هاد العناصر هادو مع بعضياتهم. صافي بعد ما تشحروا لي هاد العناصر هادو غادي نضيف شويه تاع الملحه، غادي ندوخ وغادي نضيف الملحه باش نصحح الذوق. غادي نضيف شويه نتاع الفلفل الابيض الاسود، وغادي نضيف شويه نتاع الزعتر هكا. غادي نحكو بينيديه تعطي لهاد الحشوه واحد البنه الصراحه الزعتر. وغادي نطفي البوطه وغادي نضيف علبه نتاع الثوم مصفيه من الزيت، وغادي نحركوا هاد العناصر هادو حتى ينسجموا مع بعضياتهم هكا ويتفرتت لينا هذاك الثوم في وسط هاد الحشوه. صافي هو العجينه البنات بعد ما ضاعف الحجم تاعو تنخليوه هكا فوق البوطاجور اولا تندخلوه
الفران اللي تنشعلوه وتنطفيو العافيه وتندخلوه هكا باش يخمر لينا. صافي غادي نحيد منه هذاك اللي هو اللي فيه وغادي ناخذو وغادي نقسمو. غادي نقسمو على 4 هنايا، غادي نقسمو على 4 تاع الكرات هكا بهذا الحجم. غادي نرش طحين وغادي نطلق العجين على شكل طولي. غادي نحاول نقادو بشكل مستطيل هكا طويل. غادي نبدا نرش الطحين وانا تنطلق في العجين تاعي بهذا الشكل هذا حتى تنتحصل على واحد المستطيل. دائما تنستعينوا بالطحين هكا وتنطلقوا. تنحاول نقاد الجوانب هكا باش يجيني على شكل مستطيل كي قلت لكم البنات. هانتوما بهذا الشكل هذا وحنا تنطرقوا. انا باغيه العجين يكون رقيق، ما بغيتوش هكا يجيني غليظ بزاف وتجيني هذيك اللبابه. باغا يجي رقيق باش تبان هذيك الحشوه في وسطو ويجي هكا بنين. صافي هو بعد ما سرحتو على شكل طولي كي قلت لكم غادي نجيب هنايا واحد شويه تاع المايونيز الا متوفر عندكم، ما متوفرش بلاش. وغادي نجي النص نتاع هذا المستطيل هذا وغادي نسرح المايونيز نتاعي. تتبقى كي قلت لكم اختيارا، ممكن تعوضوها بالجبن المثلثات حتى هو. صافي غادي نطلق المايونيز بهذا الشكل هذا. نجيب الحشوه نتاعي وتنحطها فوق المايونيز على هذا الشكل هذا. تنحاولوا الا لقينا هكا شي فرتيتات نتاع الطول ما نفرتينش تنفرتو. الصراحه هذه الحشوه هذه تجي خطيره البنات، هكا جربوها بهذا الشكل هذا. صافي تنجيو غير النص نتاع المستطيل نتاعنا وتنعمرو. هنايا ممكن ديروا الفرماج احمر محكوك، ممكن ديروا الموتزاريلا اولا الجبن المثلثات، اي حاجه متوفره عندكم في الدار. ما متوفرش غادي تكتفيو فقط بالحشوه. صافي وتنجيبوها حتى للجنب هنايا، فقط تنخليو هاد الجناب هادو اللي من هنا هما اللي ما تنعمروش بالحشوه هكا بشكل طولي. وحنا تنسرحو في الحشوه نتاعنا. انا غادي ندير هنايا الموتزاريلا هو اللي غادي ندير هكا محكوك. وكي قلت لكم نتوما تيبقى لكم على حسب الاختيار تاعكم. غادي نجي للحافه نتاع العجين، غادي تدهنوا يا اما بيض البيض يا اما غير بالماء. هكا تندهنوا الحاشيه نتاع العجين كامل باش ملي نردوا هذاك الطرف نتاع العجين يلتصق لينا. صافي على هذا الشكل هذا تنوزعوه هكا في الحافه كامله. وغادي نجمع العجين تاعي هكا، تنجمع الفطائر وتنجيبهم. تنحاول نقاد الحواف نتاع العجين مع الحواف الاخرين وتنبدا تنصيب على هذا الشكل هذا. الصراحه تجي سهله هكا وبسيطه. ممكن توجدوها كاقتراح للعشاء اولا اقتراح للغدا حتى هو، علاش لا، راه غنيه البنات هكا بالخضر تاعنا وتتعجب هكا الوليدات الصغار الصراحه. صافي وتنبدا نجمع. غادي نجيب واحد الموس وغادي نجي للجوانب وغادي نبدا تندير هكا على هذا الشكل هذا. تنطلع هنايا الجنب على هذا الشكل بحال اللي تندير واحد الزواقه. وانا تنورك بالصبع نتاعي هنايا باش تلصق ليا العجين تاعي. صافي على هذا الشكل هذا حتى تنكمل المستطيل نتاعي كامل هكا. شوفوا العجين كيفاش هنايا فيه هذوك الفقاعات، راه خامر ومدلوك مزيان البنات. هانتوما على هذا الشكل هذا. وتنجي وتنقسمو بالشكل اللي بغينا بالحجم اللي بغيتو. انا غادي نديرو مقد هكا هانتوما وتنجيو وتنقسمو على هذا الشكل هذا. ممكن هذه الطريقه هذه ما ديروها حتى تهزوها من الطاوه، انا غادي نوريكم هنايا. صافي وتنبداو تنقسمو في العجين تاعنا بهذا الشكل هذا. هانتوما غادي نقسم من هنا وغادي نحطهم في الطاوه، ما تنخليهمش يخمروا للمره الثانيه. هادو هما الفطائر البنات بعد ما وجدتهم. هنايا خديت الصفر نتاع البيض اللي ضفت عليه واحد شويه تاع صلصه الصوجا
الا ما عندكمش صلصه السجات غتاخدوا صفر البيض وغتضيفوا عليه قطرات من الخل باش يحيد ليه ديك الزفوريه نتاعو، وتضيفوا عليه شويه نتاع التحميره وتزينوا به. وتتزين تيبقى على حسب الاختيار نتاعكم اللي متوفر عندكم في الدار. ممكن تكتفيو بهم غير هكا، ممكن تزينوهم بالجنجلان الابيض اولا بحبوب البافو، تيبقى تزين على حسب الاختيار تاعكم. اولا ممكن تخلوهم من الفران حتى تخرجوهم عاد باش تزينوهم بشويه نتاع الجبن الاحمر. انا هنايا غادي ندير لهم الجنجلان الابيض وغادي تدخلوهم من الفران اللي مشعل من قبل، تشعلوه حتى تيسخن مزيان عاد باش تنقصوا عليه العافيه وتندخلوهم تيطيبوا من التحت حتى تيطيبوا تيتحمروا، عاد نشعلوا عليهم من الفوق تياخذوا اللون وتنقدموهم هكا مع كويستات.